السلام عليكم، اخباركم ايه؟ عايز اتكلم معاكم في الفيديو ده عن اول تصريح لعمر مرموش بعد احرازه الاول هاتريك ليه في الدوري الانجليزي، ورساله مرموش لمحمد ابو تريكه. عمر مرموش النهارده قدر يحرز اول هاتريك ليه في الدوري الانجليزي وفي مسيرته الكرويه قدام فريق نيوكاسل، بعد ما قدر المان سيتي ان يتخطى عقبه نيوكاسل باربع اهداف النهارده. سجلهم عمر مرموش في الدقيقه 19 والدقيقه 24 والدقيقه 33، وجيمس ميكاتي في الدقيقه 84. عمر مرموش في اول تصريح ليه النهارده بعد المباراه قال ان احساسه بتسجيل اول هاتريك ليه في حياته الكرويه هو كان احساس غير طبيعي. وانه شايف ان الهدف الاول اللي هو احرزه هو افضل اهداف المباراه. كمان عمر مرموش صرح النهارده ان احتفاله بالهدف الاول كان احتفال غير طبيعي، وان بعد ما سجل الهدف الثالث شاف ان كل حياته الكرويه او كل المعاناه اللي عانى بيها في حياته الكرويه مرت قدام عينيه. كمان مرموش قال ان باحرازه الهدف الثالث هو بالفعل خلاص هو وصل للمان سيتي، اللي شايفه ان المان سيتي اللي هو افضل فرق العالم وافضل فريق في الدوري الانجليزي. وعمر مرموش صرح كمان ان كل تركيزه الفترة دي بيقع على الماتش الجاي اللي بيتمنى ان هو يكون مشارك فيه ومؤثر فيه زي ماتش النهارده. وطبعا كلنا عارفين ان هي هتبقى مباراة ريال مدريد. كمان عمر مرموش صرح النهارده ان محمد ابو تريكه هو مثله الاعلى في مجال الكوره، وعشان كده هو قرر انه يلبس رقم 22 على التيشيرت بتاعه. طبعا كلنا بنتمنى الفتره الجايه ان عمر مرموش يحذو نفس خطوات محمد صلاح في الدوري الانجليزي، وان مرموش يقدر انه يكون اسطوره من اساطير المان سيتي زي ما محمد صلاح قدر انه يكون اسطوره من اساطير ليفربول. نتمنى التوفيق الفتره الجايه لمرموش ومحمد صلاح في الدوري الانجليزي باذن الله.